هاي هسه مباشر live. ريال مدريد صار اكثر نادي متوج بكاس السوبر الاوروبي. جمهور ريال تحسون بشيء؟ والله صدق عندكم شغف؟ شبعونا، تخمونا، خلونا ما نفرح. عندنا بطوله اوروبية، بطوله كبيرة، بطوله مو شوية، شبعانين مدخومين بالبطولات. هذا هو ريال مدريد. وانت ولك تشجع ضد ريال مدريد وسهران، ولك ايش تنتظر؟ ريال مدريد يتابعك، ينهيك، ينهى مالك. شغف ماكو والله، ما خلى عندنا شغف. بالقران بللونا يوميا ماخذين بطوله عمي عباك بالعادة. والله صدق هاي live، هاي live، هاي عندكم شغف عمي لو بس انا والله. عمي هذا مبابي جانا نص ساعة لعب بالريال اخذ بطوله. صدق كذي شنو هاي؟ يلا كافي كافي عم، بالغت بالاحتفال والله العظيم. دقيقة دقيقتين تحتفلون كلش كافي. عم هاي كذب قبال الشاشة والله، والله هذا كذب بس قبال العالم على اساس هم فرحانين. والله ما فرحانين، ما عندنا شغف. جمهور ريال مدريد ما عندنا بعد شغف. انترسنا بطولات، انتخمنا بطولات، شغفنا بعد ماكو. نريد فترة بدون بطولات حتى يرجع شغفنا. هاي بطوله اوروبية عظيمة، ريال مدريد صار اكثر من يتوج بكاس السوبر الاوروبي، واحنا هيك ولا فرحانين. عم تحسون شيء جمهور ريال؟ عم طوال طوال رجال خلي يلعبون بيه. عم معرف فريق فازوا بالوديه قلبوا الدنيا. هاي بطوله اوروبية عظيمة كبيرة. ريال مدريد عادي ولا يهمه السالفة، جمهور ريال عادي ولا يهمهم السالفة، شبعانين. هاي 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 دقيقة واحدة احتفلوا. هاي جمهور ذيك الصفحة احفظوا كلام الشوالي قاله باللعبة، يا ويلكم من مبابي، يا ويلكم من فيني، يا ويلكم من بيلي. والدليل الجول الثاني مال ريال، فينيسيوس الى بيلينغهام الى مبابي الانهاء. يا ويلكم من شر قد اقترب. وماكو شيء جديد، مجرد قديم يعاد، وانت المنتظر والسهران. ابو الوديات الفرحان بالوديات، وحتى كاس حفاظات بامبرز ما اخذته. باع هسه تروح تنام وتنام على وجهك مثل كل مرة، ماكو جديد وجاي موسم الضحك عليكم. يلا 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 قبل عن النوم لا قطعه لنت على راسك ابن الصفري.